السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم هذه الوصفه ديال الماء ديال البصله. هذا الماء ديال البصله اللي كنشدو كنطحنوها كناخذوا الماء ديالها والعسل الحر او العسل الطبيعي. هذه الوصفه هذه هي كتطلق البرد وكتطلق الكحه للدراري الوليدات الصغار. كنقدروا نعطيوها للدري من شهر حتى 3 شهور حتى وفوق. كتفيد بزاف في الكحبه وكتخوي الصدر من البلغم، وصراحه مفيده جدا جدا بالنسبه للوليدات الصغار بالاخص، وحتى الكبار حتى هي كتفيدهم ان شاء الله. كنشدوا البصل ديالنا كنحكوه بهذه الطريقه هذه. كيطينا الماء ديالو كنصفيوه بهذه الطريقه هذه حتى كنعصروه مزيان. ندوز لينا غير الماء ديالو هو اللي غنحتاجوه بهذه الطريقه هذه. كناخذوا غير المويه ديالو بحال هكا، وملي كنبغيو نشربوه او ناخذوه او نعطيوه للوليدات الصغار ولا الكبار كنضيفوا ليه واحد المعالقه ديال العسل. كناخذوا معلقه ديال الماء ديال البصله ونص معلقه ديال العسل الحر. طريقه كناخذوا مثلا واحد معلقه ديال اولا 2 ديال البصل، ماء البصل، وكنضيفوا ليه واحد المعلقه ديال العسل بحال هكا باش الوليدات الصغار والكبار حتى الكبار يقدروا ياخذوا هاد المشروب، هاد الشرب مشروب هذا يقدروا يشربوه، يكون شويه حلو كيتغير المذاق ديال البصل بهذا الشكل هذا. نصيحه ان البصل من الاحسن تعصريه كل مره فيما تبغي تستعمليه او فيما تبغي تعطيه للوليد الصغير او الكبير، لازم تكوني مجهزه ديك الساعه من الاحسن. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم شاركوا في القناه ديالي وشيروا بالاعجاب باش يوصلكم جديد الوصفات، وشكرا.